ده عنده قد ايه ده اخويا؟ 8 شهور. 8؟ عامل كام؟ 1000 جنيه. معاك رقم تليفون؟ معاك رقم تليفون؟ رقم 010 17 88 14 17 حبيبي يا معلم. ده نوع ايه ده؟ صار على اساس ايه؟ انا بفهم منك بس. بريس كناني. بريس كناني؟ بريس كناني. ده عامل كام ده حاج؟ بتاعي عامل 3.5. بتاعي عامل 3.5. بكر موجود. ده عنده قد ايه ده؟ سنتين؟ سنتين ونص؟ ده عامل كام؟ عامل كام؟ 8000؟ ده عنده قد ايه ده يا صاحبي؟ 7 شهور. 7 شهور؟ عامل كام؟ 4000؟ معاك تليفون؟ زيرو كام؟ زيرو 12 كام؟ زيرو 12 8 4 4 كام؟ زيرو 12 زيرو 12 8 4 1. معلش من تاني يا صاحبي، زيرو 12 كام؟ 80 1 4 5 4 6 6 6 6 ماشي يا رجل.